لا تكفى، لا تقول هب، تكفى. هب. لو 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 اخر شيء. السلام عليكم، اليوم جيتكم مقطع جديد. في بداية المقطع حبيت اقول لكم لا تنسون زر ال like واشتركوا في القناة اذا كنتم مو مشتركين، اغلبكم ما اشترك. خلونا نوصل 400,000 قبل العيد، تكفون باقي 10 ايام وباذن الله يمدينا نوصل 400,000، كلها 50,000 ونزود 5,000 يوميا نقدر نجيب 400,000. حاليا ال item shop مرة خرافي، عاجبني skin، okay عاجبني، صح انه كلب وكذا يعني وكرامة، بس روح support creator، اكتبوا BSL accept، نشتري skin الجديد. اقسم بالله انه خرافي، والله انه خرافي، عجبني ما ادري ليش، ما ادري ليش. العصا حقته اسمع الصوت، نبح كلب يعني وانتم بكرامة طبعا يعني، لكن جامد جامد والله. فلا تنسوا code shop، يعطيكم العافية جميعا على الدعم، وخليكم على المقطع. okay رجعنا لكم الحين. ال map شكله خرافي، شكله خرافي خرافي، شوف كيف الالوان مرة خرافي. طبعا يقول لك هذا ايش؟ يقول لك we come، ما كتب welcome to the rainbow، بدون rainbow بدون ان، use code VSL في يعني سلوم. في سلوم، ما تعرف كودي؟ VSL، code في سلوم اللي هو VSL. ايه شو حلو الترقيع. طيب خلونا نبدا في ال level الاول. okay علقت اللعبة، حلو. what؟ ووه لا تكفى. وش ذا؟ لا والله كنا صعب يا reflex، يعني يلا بسم الله بسم الله. تكفى. لا يا الله. لا خلص الثلج حتى، والله level 1 حتى وحفرنا فيه يا شباب. بنحفر لنحفر. حفر لحالك يا ابوي، انا اذا حفرت بطلع. الو. okay okay. تكفى تكفى تكفى. اص اص تكفى. لا والله وصلت بعيد، قسم بالله وصلت بعيد. يا بالحالة. اذني اذني اما بالتو reflex. yep. ايش فيه؟ يا الليل ذا السلكتروني ما العب معه. تكلمت الكريه. اص اص okay. هذا وشو؟ مات. اوه هلا بالعيال. حاط لك two شو اسمه two checkpoint، فعشان ما هذا اللي صار هذا ما تفرق حتى لو تاخذ وبيرجعك والله. لا لا يرد، يزلق الثلج الله يقلعه. بالله عليك. اي والله انه يزلق. اصبر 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 اصبر. لا تكفى، لا تقول هب، تكفى. لو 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 اخر شيء، اخر شيء reflex، اقسم بالله اخر شيء. الله ياخذ بليسك يا شيخ، انت عينك يا اخي. تكفى ودني، تكفى وقف. اذني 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 يا ابن الحلال، اذني اذني اذني، ما عرفت انط. عديت فوق، حطيت عديت فوق ال checkpoint. تدري اني وقفت بسبب الثلج. روح روح. ليش يوقف ليه؟ لا لا تكفى، خلصت صدق. كنت الام الحين سنة قدام يا ليل. ذكروني معه. والله ولا من السرعة يعني ما اعطاني ولا ايش؟ يمكن بالغلط. شوف تفعل. يا وينك يا اشوى؟ اشوى خفت الله ياخذ رزقك. okay هذه كذا معك انا. هذه كذا بوب. تكفى يا اخي وصلني. لا لا حط كفر الله ياخذ بريسه. game لازم نقطتين ورا بعض، لازم نقطتين ورا بعض. تعال كيفكم؟ Okay. الله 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 الله، لا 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 لا، الله سهل. لازم اهدي نطه وانت ضغط السات، فهمت؟ لين هذا. حلو. صرخة ذي وش ذا المتاهة؟ ديم. اذني اذني الله يخليك الصراحة. يا ليل السلوم، ذكروني مع روح من اليمين، ادخل باب النص ولف يمين، نبدا لف يمين بدون shift، بدون sprint بعد، يعني مو يعني double cover بدون، ما ادري بس يعني احسبها. كفو تعال Easy. ما اخذت checkpoint؟ ما اخذت checkpoint في ذمتك. لا لا عليك اخذتها. شوف تذبحك مرة ثانية. Tip jump as soon، يعني حاول انك تنط نطة اقوى شيء، okay؟ 2000 years later. والله damn ال map شكله خرافي، شكل يعني كتصميم، اقسم بالله شيء. يا اخي صعبة. ما عليك ما عليك. الثالثة زبالة. دقيقة. تكفى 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 الفوز. الله روح اجيبه يعني. الله اصبر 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 اصبر. ايوه ايوه وهوبا. العب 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 العب. تكفون لا. طيب شوف هنا تسوي كذا، okay تنط بعدين حبه كذا، بعدين حبه كذا، بعدين هذا لازم تكون مسرع، بعدين كذا حلو، بعدين كذا نطه، بعدين تدور هنا، بعدين تعطيها كذا، بعدين فتحة الباب تنط فيها على الكفر وهوايه وعلى الكفر وعلى الكفر الهواية على الكفر. What؟ اوه لا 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 لا. سويت ال fix، سويته. هذا شفت كذا نط مع ال شو اسمه ذا. Okay okay حلو. هذه ما انط فيها بعدين. تكفون تكفون لا افشل لا افشل لا افشل. تكفى لا لا. اذني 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 يا شيخ، اذني اذني. في ذمك خلصتها؟ اي والله خلصتها. ما ادري. ريفلكس. Are you serious؟ والله قلت خلني اجرب، مت في اول واحدة قلت خلاص خلني اجرب ثانية، بوف سيت. يا لهوي يا لهوي. دقيقة دقيقة ريفلكس، دقيقة دقيقة دقيقة. ها ها هوب. تكفون. لا no no دفني هو دفني. الله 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 الله. لا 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 ما تسويها ما تسويها على ال map، اصبر. لا يا شيخ كلام ام الغبنه. تدري اني وصلت بعدها؟ تكفون. لا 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 اخيرا. لا مستحيل. يا ربي لك الحمد يا ربي يا ربي. في النص عرفت بين الفخوخ، عرفت؟ Yep yep yep. لا بعدين قدامك موصير ذي، عرفتها على الارض. اما قدام موصير. ايه شيء جديد يا عمري، شيء جديد، شيء جديد يا عمري، شيء جديد. بيروح ثلج بيروح. تكفى، اقسم بالله خلاص طفح الكيلو. وش هذه؟ بس شوف كذا؟ بنفسك، شوف بنفسك. ولا level 10. انا لازم. okay. أما. وش هذه الالوان؟ طيب كذا بس easy. easy peasy lemon squeezy. GG، you completed the rainbow slider. use code VSL. يعني اذا ودكم شوف الفم بس. فبس هذا كان مقطع اليوم، ان شاء الله المقطع عجبكم. طولنا في ال map لكن map ممتع للامانه، map ممتع صح انه يقهر شوي بس اقسم بالله الالوان تفتح النفس يا اخي. اذا كان rainbow كذا و death run وسرعة واشياء زي كذا ثلج، عاشق المابات اللي زي كذا. صح انه طولنا فيه لكن استمتعنا فيه. فيعطيكم العافية جميعا على المشاهده، قناة رفكس في ال description، ويعطيكم العافية الدعم الخرافي. وان شاء الله ما تنسون انكم اشتركتوا في القناة لان اغلبكم ما اشترك، فاشتركوا في القناة. خلونا نوصل 400,000 قبل العيد باذن الله، قريب نوصل 400,000. ان شاء الله. باقي 50,000، باقي 10 ايام. عموما بس كان مقطع اليوم، يعطيكم العافية جميعا على المشاهده، اشوفكم على خير، سلام.